السلام عليكم الخوت، معكم نبيل الكترو ديال شارك معكم هذا البروبليم في هذا فور ترانزيت 2018. بالنسبه للمشكل اللي كان في هذا الطوبيس هذا، عندك ملي كديماري كيسكت ولا كيديماري واحد شويه، كيبقى واحد شويه كيولي يسكت على حسب. في الاولى هذا الموتور هذا جاي ديراتي، بعدا اول حاجه كان فيه ديراتاج، صدق فيه بيستو فيه المشكل. المهم شونجينا على البيستو مزيان، امور صافانا بها. ابري بقى يدير هاد المشكل هذا. اول حاجه غادي ديرها في الاولى، يعني غادي دير الدياغنوستيك ديالك. ضروري خصك دير الدياغنوستيك ديالك باش تعرف فين راك تعوم، تعرف المشكل يعني شنو هو، يعني باش تقرب للمشكل. واو. من بعد ما درنا دياغنوستيك عطاتنا غير بالديلفي، عطاتنا المشكل واحد الكود ديفو اللي هو بي 2539. الديفو ديال لا بريسيون، مشكل في السيستم باس بريسيون. كتقول لك بروبليم بان السيستم لا باس بريسيون. لا باس بريسيون يعني تري لو، يعني منخفض الضغط نتاع لا باس بريسيون، منخفض ماشي في لا هوت بريسيون. باش بنادم يعرف يكومباري في الريعو. ملي يكون عندك المشكل في لا باس بريسيون، راه من التيوات هنايا اللي كيجيو من الريزيرفوار، الروتور تاع لي زانجيكتور، الفلتر عنده لتحت، من الريزيرفوار حتى التيوات ديال الروتور لونطري، هذا هو لا باس بريسيون. لا هوت بريسيون لا سورتي ديال البومبا، هاد التيوات هادو هما لا هوت بريسيون، هذا هو لا هوت بريسيون. حنا المشكل كان عندنا في لا باس بريسيون، خدمنا على لا باس بريسيون، قلبنا شيرشيت على كلشي، فيريفيتي واش كاين الريح، واش كاين شي حاجه. يمكن يكون عندك مشكل في لا باس بريسيون ما غاديش تعرف، يمكن يكون عندك مشكل في الريح، يمكن المشكل في الفلتر، يمكن المشكل يكون في لا بومب اللي في الريزيرفوار، لا بومب، يمكن المشكل عندك في الريلي فيزيل، بزاف الصوالح. انايا قلت لي هذا النهار تاع خدمه اضطريت انا نقلع على الريزيرفوار، بالتالي ما كانش المشكل ماشي في لا بومب. يعني شنو المشكل باش خلاني نطيح هذا الريزيرفوار، وهي في الاولى ما كانش عندي لا الشيما الكتريك. باش تعرفوا بلي الشيما الكتريك ضروريه، ما عندكش الشيما الكتريك، عارف اللي غيطول عليك الخدمه بزاف، غيطول عليك الخدمه بزاف يعني 90% كاع نقدر نقولوا، يعني كتحتاجها بزاف الشيما الكتريك اوبليجي، سيرتو في النوفو. درك ما عندكش الشيما الكتريك بحال راه غيتعوم غير هكذاك. وما ابري ما جبنا الشيما الكتريك، فيريفيت الفيصو دياله، فيصو ديال لا بومب يعني كان مزيان، فيريفيت السيركوي نتاع لير مزيان، الفلتر مزيان ما كانش عندي شي الريح ولا. عطات لاليمونطاسيون لا بومب مزيانه خدامه. المهم ابري بلي شيما الكتريك كنلقى بلي لاليمونطاسيون ما وصلاش لا بومب الكتريك، راه كطلع داك المشكل هذا ديال البومبا ما كتطلعش اللي في الريزيرفوار. سيرتو هاد الفور ترانزيت تي دي سي 2 لتر فيه واحد لا بومب في الريزيرفوار. كاين السيارات اللي ما كيجيبوش فور، هذا جايب انا صاحبي هذا ما كان جايب واحد لا بومب في الريزيرفوار، بومب اليمونطاسيون. واو. ابري كان فيريفي الاليمونطاسيون ما كايناش، كنقلب الفيزيبل ما محروقش. ابري انا قبل فيريفيت كاع لي فيزيبل مزيانين، ما نسيت ما عبرتش الاليمونطاسيون. فيريفيت الاليمونطاسيون هنايا لقيت ما كانش الاليمونطاسيون فيزيبل. المشكل اللي كان في هاد البواطي هذه فيها شي حاجه، هاد البواط هاد البوكس هذه فيه شي مشكل هذا. ابري شنو غادي ندير، كنجيب واحد الخيط من هنا فيسو لاليمونطاسيون، فوتها لهاد الفيزيبل نتاع لا بومب، هذا هو الرولي نتاع لا بومب،
ها هو. ابري كندير كونتاكت، امور كتمشي مزيانه. بالنسبه لشي واحد طاح في نفس المشكل وصافي. سي بون الاخوان، هذه سهل الفيديو. لا بروشيم فيديو ان شاء الله.